الحلقة السادسة: لا يجوز التكفير إلا بمكفر متفق عليه، ومن رأى من أحد كفرا بواحا بالاتفاق فإنه لا يجوز له تنزيل حكم الكفر عليه إلا بعد توافر شروط التكفير فيه وانتفاء موانعه عنه. فثمة فرق بين الفعل والفاعل والقول والقائل، فقد يكون القول والفعل كفرا ولا يكفر قائله ولا فاعله. والتسرع في التكفير هو شرارة الفتنة الأولى التي جرها الخوارج على الناس، ثم توالت شواهد التاريخ بالمزيد من المصائب والويلات على الخلق بسبب المجازفات التكفيرية. سنة الخالق في التطرف. انتكس التطرف الإرهابي في الأخلاق والقيم مثلما انتكس فكرا، وعزاء الإسلام والمسلمين في أن هذا السقوط من سنن الخالق جل وعلا في كل دين، ولا يخلو منه زمان ولا مكان، وأنه لا يتجاوز ظاهرته الصوتية زمنا ثم يطويه القدر الإلهي المحتوم في أمثاله ليغدو في ذاكرة الزمن نقطة سوداء وفصلا مظلما تحكيه عظة التاريخ. سنة الخالق في التطرف. من أبرز دركات التطرف الإرهابي مواجهته للسنن الكونية التي لم تكن من هدي الأنبياء والمرسلين، رغم أنهم مؤيدون تأييدا خاصا من ربهم، وأنه مقطوع بصواب منهجهم ومعصومية تصرفاتهم في شأن أممهم، لكن الله أخضعهم لتلك السنن، ولو لم يكن ذلك لاستأصل مخالفيهم في طرفة عين.